وقلت مرارا وتكرارا أنه لا يجوز للأب أو الأم أن يصور الابن أو البنت لينشرها على رؤوس الخلائق، لأنه في الحقيقة تقع من هذا مفسدتان أو إحداهما: مفسدة جلب العين، والعين حق وضررها بالغ، وهذا نعرف من قصصه في الواقع الشيء الكثير. والمفسدة الثانية أنه قد يصور الطفل أو الطفلة في وضع مضحك أو وضع مزري وينشر ليكتسب الإعجابات، ثم يكبر هذا الطفل وهذا التصوير المنشور محفوظ ويؤذيه في قابل أيامه إذا أصبح يدرك، وهذا لا يجوز. والأطفال عندنا أمانة، الواجب على الوالدين فعل